أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت. سبحان الله. ما شاء الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت. سبحان الله. ما شاء الله. وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت. وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت. وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت. وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت. سبحان الله. ما شاء الله. وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت. صدق الله العظيم.